أتباع الله الميت هن مضطرين ينتقموا له. اليوم لما حدا بيأذينا بصلاة بقول له يا أبي بين إيديك انتقم لي، ومنشوف عظائم هن ما عندهم. إذا كان حتى نبيهم محمد ابنه مات قدام عيونه ما قدر يعمل له شيء، وصلاته ما فادت بشيء، فما بالك بأتباعه إنهم يكون عندهم أي ثقة إنه صلاتهم ممكن تفيد. لذلك كما كان نبيهم وصحابته مضطرين بإيدهم ينتقموا لله بغزوات، نفس الشيء مسلمين بعد 1500 سنة مضطرين جيل بعد جيل هن يثبتوا بدراعهم إنه إلههم قوي، لأنهم بيعرفوا تماماً إنه الله اللي عم يصلوا له ولا هون، مثله مثل الوثن، بيطوفوا حوله عريانين تماماً مثل الوثنيين ما كانوا يطوفوا عريانين، وبينتقموا له هن، مو هو المنتقم، هن المنتقمين لإلههم الضعيف.